بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا وارث آدم صفة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث علي أمير المؤمنين ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثور الله وابن صالح والبتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. ولعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فريت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسباب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. واشهد انك من دعائم الدين واركان المؤمنين، واشهد انك الامام البر التقي الرزي الزكي الهادي المحكي، واشهد ان الائمه منه بك كلمه التقوى واعلام الهدى والقربة الوسطى والحجة على أهل الدنيا. واشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبأيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سر وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أجسادكم ولا أرواحكم ولا أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. درجة علي عليه السلام. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم ابن المظلوم. لعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فريت به. يا شهداء، السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله ورفقاءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصر، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فليتني كنت معكم فأفوز معكم يا أبا الفضل. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، وأشهد أنك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى أتاك اليقين. لعن الله الظالمين لكم من أول الأولين والآخرين، والحقكم بذلك يتم أمر الله. السلام عليك يا مولاي وابن مولاي، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا سلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 وفتن الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان،
السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلامة يا صديق القرآن، السلام عليك يا قاتل البرهان، السلام عليك يا إمام زماننا هذا، أجل له فرجك وسهل له مخرجك وظهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. ورحمة الرحيم شبه الجمعة فاتحة من إخلاص والصلوات.